عليكم، يعطيكم العافية. هذا قزاز الوكالة، تمام، وهذا صوته. بسم الله. ما بيصير القزاز حار عشان بيشتغل فيه الحين. شوف شكله دقيقة. وهذا ال FDP. ان شاء الله الحين يركب لنا اياه نفس الريال اللي حطيت رقمه انا بالفيديو اللي طاف او اللي قبله، والله ما اتذكر. بعد ما يركب نشغله مرة ثانية ونشوف الفرق. شال اللي قدام، هذه القطعة، شوف في قطعة هني، هذه لونها أبيض مطفي، هذه قلت له يشيلها من ذاك اليوم، كنت بشيلها ومتردد صراحة، بس صار فيني خلاص مو مهم، دام بيفك القزاز خليه يشيلها أحلى. إن شاء الله بس يبقى لنا الدواير حبة حبة. الحين الواحد يسوق هارلي، يسمعونك على غلب الشارع، يبخرون عنك بالشارع، ينتبهون عليك بالشارع، تستمتع شوي بالقيادة. والحلو بهذا انه مو مزعج، مو مزعج يعني، وهو واقف شغال واقف هادي، تمشي شوي شوي هادي. بس اذا نفخت عشان احد ينتبه لك او شيء يطلع صوته. طبعا الاكزوز الريال كان طالبه حق 2016 15 وصاعد على كلامه، فكنا عبالنا نحتاج ان نرهم اكزوز هذا، اسف نرهم القاعدة، بس الحمد لله انها ركبت كاهي، ركبت فت ومضبوطة وامورها طيبة. تصدقون يا جماعة قال لي معلومة توه، كم كيلو خففنا بقي؟ 5-6 كيلو. يقول تقريبا خففنا 5-6 كيلو. والله شلتهم ولا صدق فيهم وزن مع القاعدة مالتهم. شوف هذه كلها قاعدة الاكزوز، شوف الجديد شوف قاعدته صغيرة. هذه شالها. ربع كيلو. تحياتي، مع السلامة. هيجي أحلى. ركب الاكزوز بس قرار سريع. القرار السريع شيلهم فقي. ايوه ايوه، راح اخليه كذي احلى واخشن وشوارعي. شوفوا اقصر من الوكالة، الوكالة كان لهني واصل، هذا لهني. ونيكل والله حلو صراحة، يازلي وهو نيكل زقرت، وصوته تحفة. بس هني لأن المكان مسكر وهذا، بس في قرقعة. ركب شكله وايد تغير ما شاء الله، حتى خفته بالسواقة وممشاه. رحت في البقالة تو ورديت. ان شاء الله اصور فلوج تسمعون صوته واحنا برايد سريع هاليومين ان شاء الله. بسم الله. شكله من هني وايد. وبس يا عزيزي، دوس لي like و share و subscribe، وعطنا رايك بال comment بصوته وشكله والتغيير اللي صار، ونشوفكم بال vlog الجاي اللي راح اصوره الحين. السلام عليكم.